السلام عليكم إخوان أخوات نتمنى تكونوا على خير. أمور مزيان إن شاء الله. إذا نكملوا في لا كرياسيون ديال لا باز دو دوني ديالنا ديال بروجي جيستيون كوميرسيال. دونك ديجا آخر مرة شفنا لا فيديو اللي قبل كان كيف on a créé les tables. دونك دابا غندوزو لا بارتي الثانية في لي تابل هما لي ريلاسيون. إذا لي ريلاسيون غادي باش نكريو لي ريلاسيون غادي نمشيو لونغلي لوتي دو باز دوني. outil de base دوني غادي نلقاو لو بوطون ريلاسيون كليكو عليه. دونك كيعطيني توت لي طابل اللي عندي في هاد لا باز دوني كنسيليكسيونيهم كاملين بلا سوري كوم سا وكنكليكي لا اجوتي من بعد كنكليكي لا فيرمي. إذا غنحاول ما أمكن نكلاسي هادو شي شوية نحركهم شي شوية باش يبانو كاملين. دونك نجيب هذا هنا نحاول ما أمكن أنني نديبلاسي لي طابل اللي بيناتهم الغولاسيون نقربهم من بعضياتهم. إذا ارتيكل غادي نحط حداها ديتاي بي سي. الوغ نتقلب عليها فين هي ديتاي بي سي. دونك فين هي ديتاي بي سي هي هادي نجيبها هنا غتكون حداها بوند كوموند. دونك نقلب على لا طابل بوند كوموند نجي حدا ديتاي بي سي و بوند كوموند غادي تكون حداها فورنيسور. نهبط هادي شوية اي فورنيسور هنا. غادي نجيب هنا في هاد لا بوزيسيون نخلي نيت ديتاي دونك ديتاي دو في. دونك où se trouve détail de vie هي نجيبها هنا وتحت من ديتاي دو في غادي نجيب لا طابل دو في. فوالا ديتاي دو بي ال غتكون حدا ديتاي دو في. ديتاي دو بي ال هي نجيبها هنا ديتاي دو بون ليفريزون. بالنسبة لا طابل بون ليفريزون نجيبها هنا ولا طابل ديتاي دو فاكتور هنا ولا طابل فاكتور يبان هنا في هاد لا بوزيسيون. كليون نخليه هنا نجيب هادي شي شوية فوق أو نبين لي الشون كاملين. فوالا كنقادوهم وصافي باش يبانو لي الشون كاملين سي بيان. تري بيان. دابا يمكن نديرو ريلاسيون سون بروبليم. نبداو لا ريلاسيون الأولى غتكون ما بين لا طابل ارتيكل et la table détail BC. ما بين لو شون ID art ديال لا طابل ارتيكل مع ID art ديال لا طابل ديتاي BC. دونك نمشيو للكلي بريمير ديال لا طابل ارتيكل هي ID art بقاو باركين عليها بالسوري ونجليسيوها ونحطوها فوق لو شون ID art ديال لا طابل ديتاي فاكتور وكنرخيو السوري كتعطينا هاد لا فوناتر كما شرحت لكم في الحصص ديال لاكسيس. باش pour créer une relation خاصني نابليكي l'intégrité référentielle ونactiver la mettre à jour en cascade et effacer en cascade. إذا ما تنساوش هاد les trois options. نكوشيو appliquer l'intégrité référentielle, mettre à jour et effacer en cascade. alors كنكليكي là créer. voilà كتبان لي هنا واحد لانفيني. très bien. عاوتاني ID art ما بين لا طابل ارتيكل وما بين لا طابل ديتاي دو في. دونك كاينه لو شون ID art. دونك غنختار ID art ديال لا طابل ارتيكل ونجليسيه في ID art ديال لا طابل ديتاي دو في. نرخي نفس الشيء كنكوشي appliquer l'intégrité référentielle, mettre à jour en cascade et effacer en cascade et créer. دونك هي بانت ليا واحد لانفيني. سي تري بيان. شي بان هنا باش تبان ليا.
عاوتاني id arts de la table article مع id arts de la table détail de BL. دونك غنجليسي هاد لو شون عاوتاني من جديد على هذا اللي كيشبه له في السميه id arts de la table détail article. دونك غنكوشي لي 3 اوبسيون كنكليكي لا créer. دونك هي بانت ليا واحد لانفيني. Très bien. Le champ, la relation الثانية غتكون ما بين ID de vie من la table de vie مع ID de vie de la table détail de vie. Donc غنجليسي ID de vie ديال T de vie تجاه ID de vie ديال détail de vie. Cochez les 3 options, appliquer l'intégrité, mettre à jour et effacer en cascade. Créer. Très bien. Donc نحل شي شويه دي باش تعطيني شويه ليسباس. Très bien. حنا نقادوها باش تبان لكم واضحه الغرز. نقدر نبدلها الترتيب كامل نشونجيه. دونك نحاول فوالا كأحسن. ندير ديتاي دو في هنا ولا نجيب هادي شويه تجي اليمين. فوالا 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 نجيب هادي هنا حتى الرؤية كتبان واضحة. فوالا فوالا ندوي نجيبها هنا. Voilà. Très bien. D'abord, غنشوفوا الريلاسيون ما بين fournisseur et bon de commande. Donc, ID FRS من la table fournisseur الانجليزي اتجاه ID FRS de la table bon de commande. Donc, un cocher appliqué, intégrité, mettre à jour et effacer en cascade. Et bien, il y a l'infini. Très bien. On dit relation ما بين bon de commande et détail baissé. Donc, ID de BC ديال bon de commande كنجلس في ID BC تجاه ديال détail. Donc, قبل ما نكليكي لابليكي الانتيغريتي خاصني نفيريفي ديما هاد لي شون واش ايدونتيك واش هما نفسهم تيتشابهوا في الاسماء ولا طابل اللي منين جاي هذا والاخر منين جاي. دونك ابليكي لانتيغريتي ميتر ا جور اي افاسي اون كاسكاد. نعاود نعطي شويه اتساع لهذا باش يبان ليا واضح. فوالا الوغ لا طابل فوالا نجيب هذا هنا هذا هنا. فوالا كنحاول شويه نعطي ليسباس. نجيب هذا هنا احسن. هذا هنا. دونك الريلاسيون اللي عندي دابا ما بين نو خليه هنا احسن سي ميو. في هاد لا بوزيسيون سي ميو. دونك ما بين بون ليفريزون ما بين ديتاي دو بي ال. اي دي بي ال ديال بون ليفريزون اللي سيها في اتجاه اي دي بي ال ديال ديتاي بي ال. كوشيو لي 3 اوبسيون ديالنا appliquer l'intégrité, mettre à jour et effacer en cascade. Créer. Très bien. Relation عاوتاني ما بين client et bon de livraison. Donc, ما بين ID CLT يعني ID client les primaires glisser في اتجاه ID CLT ديال bon de livraison. Appliquer l'intégrité référentielle, mettre à jour
effacer en cascade, créer. قالت لي relation ما بين bon de livraison et détail de facture ما بين IDBL ديال bon de livraison في اتجاه IDBL ديال détail de facture. نمشيو les trois options et créer. آخر relation ما بين facture et détail de facture ما بين IDFact ديال facture في اتجاه IDFact ديال détail facture. نمشيو les trois options ديال relation et créer. Voilà, حصلنا على le schéma final de relation entre toutes les tables de cette base de données. دابا ممكن نخدموا les requêtes، يمكن نخدموا كاع العمليات اللي غنحتاجو من بعد. D'accord. إذا غنسجلو نكليكيو على enregistrer et je ferme هاد الريلاسيون. دونك دابا لي طاب رجعوا كاملين لي طابل liés. دونك نعاودو نرجعو l'outil de base de données relation. كنلاحظوا le schéma est déjà enregistré. نسجل et je ferme. كنشكركم بزاف، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. حاولوا تطبقوا لي هاد العمليات ان شاء الله باش ندوزوا لمرحله اخرى في نشوفوا حصه اخرى في اقرب وقت ممكن ان شاء الله. يلا تبارك الله عليكم وما تنسوناش وتهلاو في راسكم.